الزمالك شويط قوي. جدعان الولد اللي لابس فانيلا ده، يا نهار ابيض. انا جاي منين انا وانت اتنين اسدين وروحين شوف. بص بتاع الدي جي اللي ورا اللي بيضحك ده ده قلع. ايه اللي هم لابسينه ده فين الحاجات ده اصلا؟ انا وانت اتنين اسدين وروحين شوف انت منين وانا جاي. ده يا جدعان ده مش المفروض الراس ده للولاد والرجاله؟ ايه يعني البنات دول بيرقصوا؟ ايه الحجاب ده بلا مؤاخذة؟ مش المفروض ده ايه الحجاب ده؟ جبت بالراعي الناس حساني شبوا الرباط اللي هم اليوم اللي محسين مواعين الكنز التواريخ بتاعت البيت دي. انا شيء مش عادي يخرب بيت جمداني ويومنا واحنا معلمين. احنا كاريزما ايوه واسطة شوف انت منين وانا جاي. انا وانت اتنين اسدين وروحين. بلاش يا وتعملني وحش ما تجيش معانا عشان مفيش روح عشان ما تجيش. ايوه نمشي لو قصادنا جري. انا بحيي جمهور الاهلي بس هم فرحانين ليه؟ انا وانت اتنين اسدين وروحين شوف انت. ايوه اهو حد عدى والنبي عدى اهو. اشرف تعال. يا نهار ابيض ايه البنات اللي بتعمله ده؟ حجاب ايه اللي هم لابسينه ده فين الحجاب ده اصلا؟